لك مين عمل فيك هيك؟ بابا ما بتعرف بلش العام الدراسي. ولك من اولتها، لك مين ضربك بالمدرسة؟ ما حدا، بس الماما كانت عم تسمع لي. إذا عم تسمع لك هيك لو ضربتك شو كان صار فيك؟ أنا لازم أحط حد لأمك أنا. أصلا أنت لو حفظان ما كانت عيطت عليك. ورد دورك. تعال تعال، شو هذا يا بابا؟ شو عامل فيك هيك أنت؟ مستعد. على شو مستعد؟ هذا للعض، وهذا للكف المفاجئ، وهذا للقرص الخبيث. وهذا مشان شو؟ وهذا مشان الخرطوم يا بابا. قلبي معك، روح يا بابا. ليه ما كنت شاطر مثل أخوك؟ أخوك ما طلع حسه، أخوك شاطر حفظان ما مثلك، ما رح ياكل قتلة. هلا بتشوف. إن شاء الله أكون حفظان يا بابا. الحمد لله الأمور ماشية على خير. هلا بتشوف. الو. ولك الو.